نلتقي من جديد أيها الأصدقاء في سطر برمجي يبحث عن نص موجود ضمن جدول. إذا تواجد هذا النص يعطينا رسالة النص موجود، ويعطينا الكمية الخاصة بهذا النص. لنعطي مثالا ثم نشرح الفكرة البرمجية. الآن ظهر لدينا واجهات تطلب منا تسجيل. نكتب رقم A ونعطيه OK. تعطينا النص مطابق A شرطة 11 أي كمية A 11. إذا تم التسجيل لحرف C يعطينا الحرف C. هذا النص الأول أو هذه البرمجة الأولى. يوجد برمجة أخرى تقول أنها سوف تبحث في المجال من A2 ل A5 عن كلمة A. إذا تم التنفيذ نلاحظ أنها تم تحديد مكان تواجد هذا الرمز. إذا تم تغييره والتنفيذ نلاحظ تم تسجيل أن النص غير موجود. هذا كيف يكون؟ إننا عرفنا متغير، ثم المتغير ربطناه في مجال وطلبنا عملية البحث. وهنا يوجد شرط: إذا البحث كان غير موجود أي لا يوجد نتيجة في البحث تظهر هذه الرسالة. وفي الحالة التي يوجد فيها بحث يطلب تحديد الناتج. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث يقول أننا حددنا المجال من A إلى A5 ونطلب الآن B، وإذا تم التحديد تم الإيجاد يوجد تحديد. فإذا التنفيذ هنا نلاحظ أنه تم تحديد B. الاحتمال الأخير من البرمجة وهنا تحديد مجال وطلب البحث والتحديد. نلاحظ أنه تم تحديده. هذه البرامج 2 3 4 سهلة. أما إذا عدنا إلى البرمجة الأولى نعود. يوجد متغيرين يأخذ مجال، ثم يوجد متغيرين يأخذ رقم، ثم نربط أول طلب إدخال اسم النص المطلوب. وهنا تبدأ عملية البحث من مجال إلى آخر مجال، لا نعرف المجال كم سطر، وتقوم عملية البحث على أساس المتغير الذي تم إدخاله هنا. وفي طبيعة الحال يوجد if تتحسس إذا لم يكن يوجد نتيجة في البحث تظهر هذه الرسالة، وإذا ظهرت نتيجة في البحث يتعرف مكان إنه موجود في مكان فلان. والآن يوجد رسالة تقول أن النص الموجود يعرض هنا قيمته، ثم يعرض نص نحن سجلناه، ثم يعرض الخلية المجاورة لهذا النص الذي تم تواجد فيه. أما عملية أن النص إذا لم يكن موجود فإذا العنوان لا يساوي عنوان الذي تم حفظه في السابق. هذا دليل أن النص غير موجود. هنا حلقة تبحث عن توافق العنوان الذي تم حفظه مع العنوان الذي نحن نبحث عليه. برمجة بسيطة جدا. الأبسط هي البرامج الأخرى التي تم شرحها. نتمنى أن تكون مناسبة لكم، فهي تعالج عملية بحث عن النص وتحديده. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في درس قادم إن شاء الله. معكم المبرمج جورج جوزيف قسطرسون. نعرض الفيديوهات كلها على
صفحتنا وقناتنا باليوتيوب. أرجو أن تشاركوا معنا لتزدادوا معرفة بالجانب. نلتقي غدا.